الصواريخ اللي بتطلع على الفضاء، الذكاء الاصطناعي، السوشيال ميديا وكامل الإنترنت، وكل الأشياء الإلكترونية، كل هاي جت بسبب اختراع واحد بس، وهو الترانزستور. تخيلوا من خلال هذا الرمل اللي انتم شايفينه صنعنا أعظم اختراع في تاريخ البشرية. اختراع غير نمط وشكل الحياة. مش بس هيك، ساعد البشرية كمان انها تكبر وتتطور لعند ما صرنا اليوم أكثر من 8 مليار بني آدم. السر مش بالرمل نفسه، السر كيف علمنا الرمل يفكر، وكيف حولناه لمليارات المفاتيح المجهرية اللي ما بنشوفها بالعين المجردة. من حبة رمل انولدت ثورة. اليوم راح نحكي قصة الترانزستور، خليكم معنا. تعالي فادي نرجع مع بعض للأربعينات. وقتها كان إذا بدك أنت حاسوب كان لازم تحطه في مبنى كامل. كان بتعرف قديش وزن الحاسوب هذا؟ قد ايه؟ كان وزنه 30 طن. كان اسمه أول حاسوب رقمي اسمه إنياك. كان وزنه 30 طن، يعني تقريبا 5 فيلة مع بعض. المشكلة مش بالوزن بس، المشكلة بالمحرك. كان يشتغل ب 18,000 صمام مفرغ الفاكيوم تيوبز كابوس كهربائي. ليش؟ لأنها بتستهلك طاقة كهربائية كثيرة، تصرف كهرباء عن بلدة كاملة. المهندسين أصلا كانوا يقضوا نص وقتهم بس تصليح الأنابيب هذه المفرغة، عشان هيك سموها باجز. طبعا مصطلح باجز اللي كل المبرمجين عارفينه هو أول مرة ظهر بالفاكيوم تيوبز. كان الفراشات يدخلون عليهم ويخربوا. الحل طلع من مصنع الأفكار الأسطوري بيل لابس في 47 قبل النكبة بسنة. قرر يتخلى عن الفاكيوم تيوبز ويروح يفكر من جهة شبه الموصلات اللي أحيانا بتوصل وأحيانا ما بتوصل. كان بده يستغل الثغرة هذه. شو يعني شبه الموصلات؟ أشباه الموصلات لا تمنع التيار زي العوازل ولا بتمرره بكفاءة الموصلات. السبب الرئيسي هو ذرة السيليكون نفسها، فيها 4 إلكترونات تكافؤ في مدارها الخارجي، خليها ترتبط قوة مع الذرات اللي حواليها في هيكل بلوري محكم. هذه الحالة كل الإلكترونات مشغولة بالروابط، وفيش غير عدد قليل جدا من الشحنات الحرة اللي بتقدر تشرد وتوصل التيار. وهون بيجي دور السلاح الدخيلة جوا هيكل السيليكون النقي عشان نحسن أداؤه بشكل جذري، زي فكرة اللاعبين لما ياخدوا منشطات. لكن هون الاشي بيصير على المستوى الذري. عندنا نوعين من التطعيم وهم اللي عملوا المعجزة، اللي هو الان تايب والبي تايب. بالنسبة للان تايب، عشان نعمل الان تايب نحقن كمية ضئيلة من عنصر خماسي التكافؤ زي مثلا الفوسفور. طب ليش الفوسفور؟ الفوسفور بيشبه السيليكون في الحجم ولكن معه هدية، هو الكترون خامس. بما انه الهيكل بيحتاج ل4 الكترونات بس للروابط، بضل هذا الالكترون الخامس حر. هيك بيصير عندنا فائض من الشحنات السالبة النيجاتيف المتحركة، ومن هنا جاءت تسميته ان تايب. من الناحية الثانية البي تايب بنستخدم عنصر ثلاثي التكافؤ زي البورون. هالبورون عنده 3 إلكترونات تكافؤ في المدار الخارجي، بيجي مكان ذرة السيليكون، بضل مكان فارغ بنسميه فجوة أو هول. هذه الفجوة بتشتغل كشحنة موجبة، هي مش جسيم حقيقي، هي إنه فيش إلكترون في هاي المنطقة فبتجذب إلكترونات مجاورة عشان تملى هي. هذا الإشي بيخليها تتحرك كأنها تيار من الشحنات الموجبة، ومن هان أجت التسمية بي تايب. طيب يا فادي، صار عنا N و P وعرفنا برضو قصة التطعيم، بس كيف هذا الرمل بتحول لمفتاح سويتش؟ تخيل ال N ب N كأنه قطعتين N بينهم طبقة P رقيقة. الحالة العادية لو وصل بطارية بين كوليكتر والإيميتر مش هيمشي تيار. ليش؟ لأنه في المنطقة الدبليشن ريجن واقفة زي السد وبتمنع الإلكترونات تمر. يعني الترانزستور هلقته مغلق أو أوف، يعني بيمثل رقم 0 في لغة الحاسوب، صحيح؟ بالضبط. عشان نفتحه لازم نكسر هذا السد، وهون بيجي الدور الرجل الثالثة، قاعدة البيز. بمجرد ما نعطي جهد صغير للقاعدة حوالي 7/10 فولت، نعمل حاجة بنسميها فورورد باياس أو انحياز أمامي بين القاعدة والإيميتر. يعني كأني فتحت الحنفية. أيوة، هذا الجهد الصغير بيخلي منطقة الدبليشن تنهار، فبتبدأ الإلكترونات تندفع من الإيميتر باتجاه القاعدة. وبما أنه القاعدة رقيقة جدا ومطعمة خفة، يعني لايتلي دوب، أغلب الإلكترونات 99% منها ما بتلاقي فجوات تمسك فيها، فبتضل مكملة طريقها بسرعة وبتنجذب للجهد العالي. وين هذا الجهد العالي؟ عند الكوليكتور. يعني تيار صغير جدا يعني في القاعدة قدر يتحكم تيار ضخم جدا بمر بين الكوليكتور والإيميتر، صحيح؟ هذا سر التضخيم، الامبليفيكيشن. تيار القاعدة الصغير هو اللي بيحكم حركة التيار الكبير. شيل الجهد عن القاعدة
بيرجع السد فورا وبتوقف التيار، وهيك صار عنا أسرع مفتاح في الكون بدون أي أجزاء متحركة. عشان نبسطها يا جماعة، تخيل ترانزستور كأنه حنفية مية. انت يا بدك مية فبتشغلها يا اما بتطفيها، يا 0 1 0 1، وهكذا الترانزستور. احنا بنعطي جهد كهربائي فولتج على الجيت، وحيمر التيار عندنا من الدرين للسورس. بالفيزياء بنعطي جهد كهربائي صغير تقريبا 7 من 10 فولت الجيت، فبيفتح التيار بين الدرين والسورس، فبمر التيار الكهربائي. الموضوع انه ما بيعتمد على الميكانيكا زي المفاتيح العادية 0 و1، بل اصبح الموضوع يعني كهرباء تقدر فولتية بسيطة انك تلعب. الخونة الثمانية ونشأة انتل، الاختراع لحاله ما بكفيش، بدك ناس مجانين ينشروه زي ويليام شوكلي اللي كان مدير صعب على فريقه. وهان بالضبط صارت الدراما. 8 مهندسين من اشطر الشباب عندهم قرروا يتركون ويفتحوا لحالهم شركة. وقتها شوكلي سماهم الخونة الثمانية. بس هدول الخونة هم اللي أسسوا وادي السيليكون اللي احنا كلنا سمعنا عنه. يعني هالقد كان اسمه، يعني لو كان جرماني كان وادي الجرماني أكيد. وطبعا أسسوا شركة اسمها فيرتشايلد، ومنها طلع الأب الروحي لكل المعالجات الحديثة انتل في ال68. أكيد طبعا سمعتوا عنها. طيب يا فادي، طب الترانزستور هلقيت عرفنا انه بيفتح وبسكر يعني سويتش، بس كيف يعني حولوا هذا السويتش لإشي بفكر يعني معالج انه يقدر يعالج عمليات الجمع، الطرح، القسمة وباقي عمليات الموجودة رياضيا؟ ما هو هنا السحر بالموضوع، احنا بنربط شوية الترانزستورات مع بعض، بنبني بوابة منطقية الآن زي مثلا الآن اور نور ناند. هاي البوابات طبعا باللوجيك ديزاين اللي اخذناها كانت هي يعني بنبني من وراء هدول البوابات، كنا نبني كل تقريبا العمليات اللي انت شايفها من طرح وجمع وضرب وقسمة الى اخره من العمليات. وكنا نستخدم مالتيبلكسرز وديكودرز زي لوحة المفاتيح، كنا نستخدم كل هذه الادوات نبنيها بس من اللوجيك. ومن هاي البوابات بنقدر نبني معالج. المعالج بيتكون من مليارات البوابات المنطقية، كلها بتشتغل مع بعض عشان تعمل مهمة معينة، عشان تنفذ ملايين الأوامر في الثانية. وهان بيجي دور جوردن مور أحد الخونة الثمانية اللي كانوا موجودين، اللي حكى إنه كل سنتين رح نقدر نصغر الترانزستور ونضبل عدده على نفس المساحة. هذا اللي خلى التكنولوجيا توصل لكل مكان. مزارع هلقيت حاليا بيقدر يشوف حالة الأرض تاعته، سواء عطشانة إشي زي هيك، الأرض عطشت اسقيها، بطل الاشي تخمين، صار هالجيت احنا بالدقة بنجيب الاشي. طبعا هذه المستشعرات عبارة عن ايش؟ عن ترانزستورات تفتح بتسكر. هذه الترانزستورات عملوا منها تقريبا مجسات. من حبة رمل بسيطة صنعنا عقل بدير كوكب كامل بيخدم 8 مليار بني آدم. هذا كان الفيديو الأول من سلسلتنا اللي راح نغوص فيها أكثر بعالم الهندسة والتكنولوجيا. تابعونا يا جماعة عشان احنا حنعمل سلسلة كاملة من حبة رمل للذكاء الاصطناعي. على السلامة.